عندنا فاضل موسى، عندنا سمير الطيب، عندنا نادية شعبان، عندنا سلمى بكار، وعندنا احمد براشد. اول حاجة خلينا واحنا عندنا بالنسبة للاسئلة نتاعنا شنو شي يحب التونسي، شي يحب المواطن. بالنسبة لنا لازم.